السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال لانتروداكسيون à l'étude de droit. Donc l'explication خاصة بالباشلور بكالوريوس S1 économie et gestion بجميع les filières ديالو، et aussi pour la licence fondamentale S3 et pour les étudiants اللي كيقراو l'introduction à l'étude de droit في les différents établissements publics et privés. La partie d'aujourd'hui c'est la partie numéro 22. Donc نكملوا l'explication ديال les juridictions spécialisées المحاكم المختصة. ديجا شرحت لكم لي جيريديكسيون ادمنستراتيف المحاكم الاداريه. دابا غنشوفوا لي جيريديكسيون كوميرسيال المحاكم التجاريه. دونك المحاكم التجاريه حتى هي فيها دوك لي تريبينو دو كوميرس وفيهم لي كور دابيل دو كوميرس. دونك بالنسبه لي تريبينو كوميرسيال كاين فيهم لي تريبينو كوميرس كما قلت لكم محاكم تجاريه، فيهم المحاكم الاستئناف التجاريه، وفيهم لا كور دي كونت المجلس الحسابات. دونك نبداو بلي تريبينو دو كوميرس المحاكم التجاريه، هادو راه ديال بروميير انستانس ابتدائيه. دونك لورغانيزاسيون ديالها كنلقاو ان بريزيدون رئيس، دي فيس بريزيدون نواب ديال الرئيس، اي دي ماجسترا قضاة. كنلقاو ان بروكيرور دو روا وكيل الملك، اي ان او بليزيور سبستيتي واحد ولا اكثر ديال النواب ديالو المعوضين ديالو اللي ما كانش كيعوضوه. تلقاو ان غريف اللي هو كاتب الضبط، كتاب الضبط اللي كيكتب المحضر، وان سكرتاريا دو باركي يعني الامانه ديال الادعاء العام ولا النيابه العامه. دونك ils peuvent être divisés en chambres selon la nature des affaires. ممكن ان نلقاو بليزيور شومبر على حسب لا ناتور ديال لافير ديال اللي كتكون في المحكمه. دونك le président désigne sur proposition à l'assemblée générale du juge pour l'application du jugement. يعني ان هذاك لو بريزيدون كيختار يعني كيختار على حسب المقترحات ديال لاسامبلي جينيرال الهيئه العامه ديال المحكمه. كيختار واحد لو جيج، واحد القاضي، باش هو اللي يقرر يدير لي جوجمون، يدير لابليكاسيون ديال لي جوجمون، التنفيذ ديال الاحكام. دونك نكملوا. aussi le président ديال المحكمه، le président est aussi juge de référé، يعني هو قاضي ديال الاجراءات المستعجله. juge de référé يعني شي حاجه اللي هي مستعجله ممكن انه يدخل. دونك شنو كيدير في هاد الاجراءات المستعجله؟ prendre des mesures conservatoires يعني كتاخذ اجراءات احترازيه، prévenir un dommage يعني مثلا كيمنع الضرر ولا شي حاجه بحال هكذا، faire cesser un trouble illicite يعني كيوضع حد لشي حاجه اللي اضطراب غير مشروع ولا شي حاجه بحال هكذا. دونك نشوفوا دابا لي زاتريبيسيون الاختصاص ديال المحكمه ولا المهام ديالها. دونك اكسيون ريلاتيف او كونترا كوميرسيال يعني اي حاجه، اي قضايا اللي متعلقه مثلا بالعقود التجاريه كونترا كوميرسيال. action entre commerçants à l'occasion de leur activité commerciale يعني دوك القضايا اللي كتجمع بين التجار في اطار لاكتيفيتي كوميرسيال ديالهم. action relative aux effets de commerce القضايا المتعلقين بلي زيفيت كوميرس بحال الشيك، بحال lettre de change etc. différents entre associés d'une société commerciale. différents يعني نزاعات اللي كيكونوا بين شركاء ديال الشركات. différents relatifs au fonds de commerce يعني دوك النزاعات اللي كيكونوا في الاصل التجاري فون دو كوميرس. نشوفوا دابا الكور دابيل دو كوميرس محكمه الاستئناف التجاريه. دونك حتى هي نشوفوا لورغانيزاسيون ديالها. اول حاجه كنلقاو ان بروميير بريزيدون الرئيس الاول، كنلقاو دي بريزيدون دي شومبر رؤساء ديال الغرف، اي دي كونسيي والنواب ديالهم ولا المستشارين. كنلقاو بروكيرور جينيرال دو روا، ردوا البرا بروكيرور دو روا ماشي هو بروكيرور جينيرال دو روا، بروكيرور جينيرال دو روا الوكيل العام الملك، اي دي سبستيتو جينيرو يعني معوضين ديالو كيكونوا عامين ولا نواب عامين. كنلقاو ان غريف كاتب الضبط، اي ان سكرتاريا دو باركي. لي زاتريبيسيون المهام ديالها. دونك كدير لي زابيل دو ديسيزيون روندي اون بروميير ريسور باغ لي تريبينو كوميرسيال يعني دوك الاحكام اللي قرراتهم المحاكم التجاريه. دونك كيديروا من الاستئناف في لي كور دابيل دو كوميرس. Les demandeurs ou les défendeurs ont le droit de se
pouvoir en cassation devant la cour de cassation. يعني هذوك الاشخاص اللي داروا كانت عندهم قضايا في المحاكم استئناف تجاريه، عندهم سواء لو دوموندور سواء لو ديفوندور، بجوجهم عندهم الحق انهم يديروا النقد ديال الاحكام في محكمه النقد الكور دا كاساسيون. شوفوا اخر حاجه بالنسبه لهاد لي جوريديكسيون كوميرسيال، غنشوفوا لا كور دي كونت اي لي كور ريجيونال دي كونت، المجلس الحسابات والمجالس الجهويه للحسابات. لو كور لا كور دو كونت مجلس الحسابات هو سيت اون جوريديكسيون كونطابل، هي محكمه محاسباتيه ديال لا كونطابيليتي ديال الحسابات supérieur chargé des missions suivantes. Donc c'est une juridiction comptable supérieure، يعني محكمة عليا للحسابات ولا المحاسباتية. على المهام اللي كدير أول حاجة assurer le contrôle supérieur de l'exécution de loi de finance، يعني كتراقب ولا كتسهر على المراقبة العليا للتنفيذ ديال القانون المالية، يعني دوك لي ديبونس لي روسيت ديال ليطا. S'assurer la régularité des opérations recettes et dépenses des organismes soumis à son contrôle، يعني كتأكد واش هادوك لي زوبيراسيون العمليات ديال المداخل والنفقات ديال لي زورغانيزم اللي تابعين ليها واش كانت ريغوليير ولا ماشي ريغوليير، واش كانت مزيانه ولا ماشي مزيانه. Il aussi il rend compte au roi de l'ensemble des activités، يعني لاكتيفيتي ديال الحسابات اللي كدير المراقبه وداكشي، المراقبه ديال الحسابات اللي بيجي وداكشي، اي حاجه كديرها كتوصلها للملك، يعني كيعطوا تقرير للوا. بقى لينا اخر حاجه هما لي كور ريجيونال دي كونت، المجالس الجهويه للحسابات. دونك sont chargés d'assurer le contrôle du compte et de la gestion de collectivités locales et de leur regroupement. يعني نفس الشيء، يعني كدير المراقبه ديال الحسابات ديال الجماعات المحليه والمؤسسات اللي تابعين لها، يعني لي غوسات اي لي ديبونس ديالهم. هادشي دابا اللي عندنا بالنسبه لهاد لا بارتي دوجوردي ديال لانتروداكسيون على ليتيد دو دروا. بقات لنا غير محكمه وحده هي المحكمه ديال لارمي، المحاكم العسكريه. ندير لكم فيديو عليها ان شاء الله باش نساليو هاد لا بارتي ديال لورغانيزاسيون جوديسيير او ماروك. جيسبر انكم استفدتوا. او revoir.